وشوفوا كان ينجم يوصل هذا الفيديو 100 like. السلام عليكم الاولاد، اليوم في ال vlog في قناتنا يوسف شاهين vlog. اليوم عندنا vlog في الحومة. استنى استنى، ثم عصار غاتي نشكيكم شوفوا فيها، وجاي جاي دي يقرب. شنو هذا؟ مالك مالك طلع مالك، اوه مالك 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 في الشعب لنا، مش كنت في فرنسا؟ مالك وقتاش روحت لتونس؟ مش في بالي بيها عصار يا معلم. او جاي العصار المدمر متاع الحومة، فزد علينا ال vlog. من العصارة، عصار مش normal. هيا خلينا نشوف، خلينا نشوفوه كيفاش يسوق. لا مالك ها؟ خلينا نعمل لكم zoom لولاد، شوفوا يا معلم تقول عليها عصار. okay جاي من بعيد من بعيد، نقصوا في ال zoom. هيا جا اقف اقف مالك. هذا مالك صاحبي ولد حومتي. به تحب تصور انتي؟ صور. هاي انتي سوق وانت تصور. مالك فزت علينا ال vlog. صور جبتك. نمشي نمشي ياك الفرخ، نمشي يا يوسف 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 يقول غبرة. يوسف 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 وين راح يوسف؟ يوسف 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 تحتي في جيبي. يوسف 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 في مريولي. يوسف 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 لوج على يوسف هنا. يوسف يوسف نقعد هنا. نعم بسرعة يوسف يرجع. يوسف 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 هاوي خيت خيت عليك. هاي هاني رجعت لكم هنا. بالله اعملوا pouce توا، اهبطوا اللوطة في الكومنتات قولولنا عجبكم ملك ولا عجبكم ملك ولا. هذا مالك ولد حومتي، ان شاء الله يكون عجبكم وعجبكم باش يظهر في الفلوقات نتاعنا ديما. ان شاء الله يكون عجبكم ولد حومتي مالك. هاي bye bye. ينصح الخبراء اليابانيين باتخاذ الإجراءات التالية: subscribe، like، comment، favorite. ولا تنسى تشيك على باقي فيديوهاتنا.